السلام عليكم البنات، السلام عليكم. انا نتمنى ان شاء الله يا رب العالمين تكون لاباس عليكم. ما تنسانيش ال j'aime من فضلكم، فرحوني بال j'aime يا اخي، هذيك دقيقة برك ديرني ال j'aime. واليوم راني درتكم المقروط تاع الكوشة، المقروط نكوني في العيد نقولي هذيك السلطان تاع الطبلة. والمقروط هذا ندير بالكيلات، كيما ندير الكيله تاع السميد يجي متوسطه، ماشي خشين ماشي رقيق، وندير عليه الفرينة. تبعوا la vidéo حتى النهاية وتشوفوا واش ندير. نزيد تاني الكيله تاع الفرينة، الكيله واحدة اخرى، الكيله زوج الكيلات بالسميد، جوج بالفرينه، ونخلط الفرينة بالسميد. ولا كيفاه نخلطو، نتبعو نخلطو مليح حتى يدخل داخل بعضهم. ولا كيفاه نخلطو. وندير الملح، الملح لازم. الخميره تاع الكاطو شكاره كامل. voilà ونخلط الخميره تاعي. ندير الكاس تاع الزيت ونزيد الكاس تاع السمن، نخلط السمن والزيت حتى الملقات هذيك المقروط نتاعي يجي مبسس مبسس حتى يتفتت. نزيد المغرفه تاع السكر باش كي يطيب الكوشة يجيني احمر. درت زوج المغارف تاع السكر ونخلط هذاك الزيت والزبده نتاعي. ما هنا عجلو نتبعو بالبصابع برك كيفاه نتبعو. نزيد عليه البيضة كاملة. voilà كيفاه جا المقروط نتاعي جا مبسس مبسس، باه كي نطيبو كي يطيب ان شاء الله يا رب العالمين نحطوه نلقاه الشاب الشاب وبنين، واش بنين واش يجي هايل هايل. نتبعو نخلطو مليح مليح، نخلطو لازم الخلاط يخلطو. voilà كيفاه نخلطو. وضريك نزيد شوية الزيت. درت هكذاك نص الكاس. voilà كيفاه جا مبسس جا هايل. ونعجلو بالمزهر ماشي بالماء، انا نحبو بالمزهر. كاينين اللي يديروا في فريجيدير تحطوه اليوم حتى الغدوه، تعجلو في الليلة وغدوه تديروا المقروط نتاعها باه يجي رطب يجي شباب. انا هكذاك اللي درتو. من غير درتو في المغرب حتى يصبح انا باه ندير المقروط نتاعي في الكوشة نتاعي نطيبوه. voilà كيفاه دخل هذاك الزبدة هذاك الزيت داخل المقروط نتاعي. شفتوا كيفاه دخل. دروك نجيب المزهر نتاعي، انا نعجلو بالمزهر نتاعي، لا ماشي بالماء باه يجي بنين. تجي ريحه المزهر تجي شابه وهايله. voilà هذيك دروك خلاص العجينة نتاعي خلاص عجلتو، نروح نديرها في فريجيدير هكذاك حتى غدوه باه نديرو المقروط نتاعي. voilà كيفاه جا المقروط نتاعي. voilà دروك المقروط نتاعي خلاص مريح في فريجيدير هكذاك. هاك نروح نهز المقروط نتاعي وندير التشكيل نتاعو. ونجيب الغرس نتاعي ونديره تما. voilà كيفاه ندير. كاين اللي يديروا الجنجلان كاين اللي ما يديروش، انا ما درتش الجنجلان. voilà كيفاه نحكمو نغلق عليه، نتبعو بالعقل بالعقل باه ما يخرجنيش. voilà كيفاه ندير هذيك المقروط نتاعي. دروك يجي مسقم نروح نجيب الموس نتاعو ونقطع، ولا ندير الحساب باه يجيني كيف كيف، وحده قد وحدها اختها. voilà كيفاه جا وحده قد اختها. ونهز النقاش نتاعي ننقش به. دروك نسقموه ودروك راني ننقش به وحده كيما وحده كيما تحب تنقشي. نتبعو رقاق رقاق. voilà كيفاه نقش المقروط نتاعي. انا هذاك اللي يعجبني. voilà المقروط نتاعي كيفاه جا جا مقطع كيف كيف جا الشباب. ودروك راني نلوحو في العسل نتاعو وكيفاه جا. ندير ال sirop نتاعو نخليه هكذاك 2 دقائق ولا 3 دقائق باه يشرب ال sirop. voilà كيفاه ندير نحيه هكذاك سخون ونلوح ونديرو في العسل يجي من بارد ماشي مسخون. والمقروط هذاك جا مسخون نخرجو في الكوشة ونديرو في ال sirop نتاعو. voilà دروك نحي المقروط نتاعي نخليه يقطر ونرجع لكم. voilà المقروط نتاعي نحنا نقولوا السلطان تاع الطبلة كيفاه جا الشباب، جا هايل، جا رائع رائع رائع، وجا روع روع روع، وجا بنين. من فضلكم ما تنسانيش في ال j'aime partager في la chaîne.